السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ ça va لاباس؟ خوتي كيما راكم تشوفوا هنا راكم في ال boulevard du Med، معناتها هنا تخلق الاثاث في القليعه. هاوليكم محل اثاث ثقة خوتنا، كيما راكم تشوفوا رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبه القليعه ولاية تيبازة. خوتي اليوم باذن الله غنعرضوا عليكم غرفة شابه بزاف، تبعوني. مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خوتنا. بعد ما ورينا لكم المكان تاع محل الثقة، اليوم بإذن الله راح نعرضوا عليكم هاد la chambre تحت اسم grotte. La chambre grotte خوتنا كيما راكم تشوفوا راهي toujours disponible هنا بمحل الثقة. خوتي la chambre هذه هايلة بزاف، دوك نروحوا نكتشفوها مع بعض. وقبل ما نكتشفوها خوتنا حبيت نقول لكم ونذكركم بالموقع الرسمي تاع محل اثاث الثقة. معناتها واش دير خويا العزيز؟ تكتب www.meublesdeconfiance.dz. علاه تكتب www.meublesdeconfiance.dz؟ معناتها رانا دايرين لكم remise spéciale في الموقع الرسمي، معناتها تشري اي منتوج من الموقع الرسمي تاع محل اثاث الثقة راح تحصل على تخفيض خاص. هذا العرض مازال قايم خوتنا، ونعاود نولوا la chambre تاعنا. هاي ليكم la chambre grotte خوتنا، اسم تاعها بزاف شبابه، même الخدمة تاعها هايلة بزاف خوتنا. La chambre هذه راهي مخدومة كامل en bois hêtre. كي نقول لكم bois hêtre دائما ديروا في راسكم بلي حاجة très bien solide، حاجة plus solide خوتنا، حاجة ما شاء الله. Le hêtre راهو معروف خوتنا، والغرفة تاعكم la finition تاعها هايلة بزاف. خويا عبدو وري لهم la finition، خويا الزين وري لهم la finition خوتنا. La finition تسمعها وتشوفها خويا، la finition في محل الثقة تسمعها وتشوفها. Même ال design تاعها، ال design تاع la chambre، بسم الله، ال design تاع la chambre خوتنا هايل بزاف، على شكل حجرات صغار خوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة الله يبارك. L'encadrement تاعها راهو كامل en bois hêtre، هنا راهي بال 45 خوتنا، soit في les portes soit في ال côté، راهي كامل en bois hêtre خوتنا، حاجة الله يبارك. كيما قلنا لكم حاجة bien finie. وشوفوا هاد le motif خوتنا، يعني اللي زاد طبعها حاجة الله يبارك، راهي بال flammé، راهي marron، وزيد على هذا راهي بال flammé. خوتي شوفوا العرض تاع ال montant، حاجة صحيحه خوتنا، حاجة bien solide، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك فيها. Quatre portes coulissantes خوتنا، الغرفة تاعكم فيها 4 ابواب منزلقه. وشوفوا الراية، شوفوا الراية خوتنا تاع la chambre، يعني الله يبارك خوتنا، رايه glissante تاع الترك، حاجة ما شاء الله. هكا عودتكم ودائما تعودكم الثقة ب la finition خوتنا. الان نروح نشوفوا الهيكل الداخلي تاع la chambre. بسم الله. عندكم 3 étagères خوتنا كيما راكم تشوفوا، معناتها 4 دفات، 1 2 3 4، واسعين كبار من الداخل. شوفوا خوتنا واسعين وكبار من الداخل، الخدمة تاعهم الله يبارك خوتنا، الخدمة ما شاء الله. واش تشوف في ال fond هنايا؟ تشوف في les étagères خدمة وحده خوتنا، حاجة الله يبارك. La finition كيما قلنا لكم من الداخل ومن برا. الجهة اليسرى كيما الجهة اليمنى خوتنا عندكم 3 étagères، يعني 4 دفات، 1 2 3 4. واش معناتها؟ معناتها هاد la chambre راح ترفد لك خير وبركة، راح ترفد لك عدد كبير من الاشياء واللوازم والملابس. خوتنا الان نروحوا للابواب الوسطى، وقبل ما نروحوا للابواب الوسطى نمحوا لي على هاد les poignées، هاد ال motif وهاد les poignées خوتنا. شوفوا كيفاش داير خدمة ما شاء الله خوتنا، شوفوا الخدمة تاعو شحال شاب bien fini، راهو كامل en bois. ندخلوا للداخل خوتنا، عندكم étagère طويلة وعريضه، عندكم espace pour la tringle، يعني هنا وين تحط الملابس تاعك. درناها 60 يعني standard باش تحط les costumes تاعك، même les dames ولا المدام تحط les robes تاعها خوتنا. خدمة الله يبارك كما قلنا لكم la finition من الداخل ومن برا. Même المرآة خوتنا درناها لكم بال noir كما راكم تشوفوا، المرآة درناها لكم بال noir، خدمة شابه خوتنا، مرحبا بكم، خدمة بزاف هايلة خوتنا. خوتي نروحوا نشوفوا le lit تاع la chambre. خويا عبدو نوري لهم le lit تاع la chambre. خوتي le lit تاع la chambre كيما راكم تشوفوا، هاد le motif، هاد ال design يتبع ال design تاع من خويا عبدو؟ تاع la chambre، تاع la garde-robe. خويا عبدو يتبع ال design تاع la garde-robe، خدمة شابه، خدمة ما شاء الله. Le lit تاعها le grand dossier راهو كامل en bois hêtre خوتنا، كذلك راهو بال 45 راهو بال 45 هنا خوتنا، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. نروحوا نشوفوا le petit dossier. بعد ما شفنا le grand dossier نشوفوا le petit dossier خوتنا. نروحوا نشوفوا le petit dossier تاع le lit تاعنا، كذلك راهو كامل en bois hêtre خوتنا، بال design بال motif، حاجة الله يبارك، حاجة ما شاء الله. خوتنا الان نروحوا la table de nuit. هاي لكم la table de nuit، عندكم قاعدة زجاجيه كما عفوا قاعدة en bois hêtre كما راكم تشوفوا، وعندكم un tiroir بهاد poignée خوتنا كما راكم تشوفوا، هاد ال motif راهي toujours glissante، يعني ouverture facile كما راكم تشوفوا، خدمة شابه، حاجة الله يبارك خوتنا، مخدوم كامل en bois hêtre. الان نروح نشوفوا la coiffeuse تاع la chambre تاعنا. خوتي la coiffeuse تاع la chambre هايلة بزاف، راهي جاية style L كما راكم تشوفوا، محبي هذا ال style رانا وفرناه لكم في la chambre grotte كما راكم تشوفوا، خدمة بزاف شابه، راهو كامل ولا راهي كامل en bois hêtre خوتنا. عندكم مرآة طويلة كما راكم تشوفوا، يعني الانسان يشوف روحه à l'aise، يشوف روحه كلش، يعني يشوف روحه كامل خوتنا كما راكم تشوفوا. عندكم نبداو منا، عندكم هنا هذه تفتح porte-maquillage خوتنا، عندكم porte-maquillage كما راكم تشوفوا. شوف التقسيم تاعو لداخل، خدمة شابه، خدمة ما شاء الله. واش رايك عبدو، عجبتك؟ حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله خوتنا. وهنا عندكم هكذا برك، عندي شوية ضيق هنايا، ضيقه نبعثهم هنا. عندكم هذا porte-maquillage خوتنا كيما راكم تشوفوا، لا يا حاجة الله يبارك خوتنا، même التقسيم تاعو بزاف شوف، راهي كامل en bois hêtre. نعاود ونذكر خوتنا راهي كامل en bois hêtre، القاعدة toujours en bois خوتنا. هنا كذلك عندكم une porte étagère كيما راكم تشوفوا، عندكم un seul tiroir toujours رايه télescopique، رايه تاعها télescopique خوتنا. هذه هي la chambre grotte خوتنا كيما كنتو تشوفوا فيها، حاجة الله يبارك، خدمة تاعها بزاف solide، خدمة تاعها هايلة بزاف، غرفة عصرية، غرفة انيقه، راهي متواجدة هنا بمحل اثاث ثقة. السعر تاعها 21,800,000 بالنقل والتركيب ل 58 ولاية. انت ولا انت اللي عجبتهم هاد la chambre وحاب يحجز ولا حاب يستفسر، كاين ارقام راهم ظاهرين هنا، راهم هنايا خوتنا، واش ديروا؟ شكلهم واتصلوا بينا، رانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. خويا عبدو بارك الله فيك خوتنا، السلام عليكم.